عسلامة، صباح الخير ونهاركم زين. واش راكم؟ ان شاء الله راكم كلكم لاباس وبخير ان شاء الله. Alors اول حاجة نقول لكم عليها، je suis désolée على le retard اللي عملته في les vidéos، ما حطيت لكمش، حبيت ن reposer شوية برك، mais حلات بيا وقعدت كملت. Non, je plaisante، c'est juste que كنت تعبانة شوية وحبيت ن reposer، c'est vrai. ومن بعد كل يوم تجيني حاجة، كل يوم تجيني حاجة وتعطلني باش نهبط ولا نحط les vidéos. D'ailleurs فاسيتهم الكل، كاين حوايج ياسر عملتهم فاسيتهم parce que فاتوا وقتهم، donc à quoi bon نحطهم لكم. Voilà. Alors تاني حاجة راح نقول لكم عليها، merci beaucoup على les commentaires اللي حطيتوهم في la vidéo نتاع العرس تاع ولد اختي. نقول لكم يعطيكم الصحة، c'est des commentaires في القمه، c'est des commentaires يدخلوا للقلب. وبالنيابه على اختي نقول لكم merci beaucoup، وربي يوفقكم وربي يعيشكم وربي يهنيكم على الدعاء والدعوات اللي درتوهم لولدها. وان شاء الله ربي يفرح جميع المؤمنين، مش غير جميع المؤمنين برك، ربي يفرح جميع الناس اللي على الارض. 7 ملاير هذه اللي عايشه على الارض، ربي يفرحهم ويهنيهم. ما لازمش نكونوا انانيين، احنا نتمناو الفرحة للناس الكل مهما تكون. Voilà. حاجة اخرى نهضر عليها على العرس. Alors اللي حبوا يعرفوا على واش حنات العروسة، parce que ما شافوا حتى شيء، شافوا juste هذاك le bracelet. Alors le bracelet c'est un cadeau من عند اختي لكنتها، c'est juste un cadeau à part، حبت تهديه لها، c'est tout. Alors الحاجة اللي حنت عليها العروسة راهي مصحف، وما حبت تقبل حتى حاجة اخرى، والو والو، المصحف فقط. Voilà. وكي قعدت اختي ت insister قالت لها علموني سورة قرانية نحفظها فقط. هذه قالتها لي اختي المرة اللي فاتت، ما نعرف مازالت متفكره كي قالتها لي ولا لا. المهم هذاك هو الشيء اللي حنت عليه. يا جماعة اللي عملوا لي les commentaires هذوكم هما ثلاثة ولا اربعة، ربي يهديكم. نقول لهم alors نقول لكم يا انا كنت نقرا، plutôt كنت نخدم خدمت في deux CEM، و les deux CEM، les collèges اللي كنت نخدم فيهم انا في النص داري با مستقلة، بصح منا 20 متر ومنا 20 متر، ما مش بعاد عليا. واحد منهم كان مكتوب فيه من فوق على الحيط الكلمة الطيبة صدقه. كنت كي نحل الطاقة تاع الكوزينة تقابلني. Donc انتوما صدقوا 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 كلمة طيبة، ما تضلوش تهينوا في الناس وتهضروا فيه داير اللي انتم ما كمش مقتنعين بيهم، غير لكان الشر وساكنكم فقط. Donc تبداو تطيحوا وتقولوا الفوخ والزوخ، ما نعرفوا شي هي، لا فخنا لا زخنا. Voilà، هذا حبيت نقوله لكم. والكلمة الطيبة صدقه كما قلت لكم. يزيوم d'ailleurs les youtubeurs en général كل يشكيو من الناس اللي من النوع هذا، اللي الشر ساكن في قلوبهم، يا لطيف. Voilà. المهم نرجع بالنيابة على اختي نقول لكم merci beaucoup على الدعوات لولدها، وربي يهنيهم ان شاء الله ويهني امتنا كل كل كل. Voilà، هذا فيما يخص la vidéo نتاع العرس bien sûr. Alors قلت لكم المرة اللي فاتت كي نقفلوا les 10000 abonnés راح ندير لكم un petit jeu ولا un concours ولا tombola ولا كما حبيتوا سميوها. احنا قفلنا les 10000 abonnés وفتناهم، احنا نشفروا على les 14000، وهذا الفضل لكم انتوما، الفضل لكم انتوما، ويعطيكم الصحة. على قد ما تكبر la chaîne على قد ما احنا راح نفرضوا رواحنا في la culture culinaire تاعنا، الطبخ تاعنا الجزائري راح نفرضوه. ودرك راهي 7 ملاير تاع الناس قادرة تشوف la vidéo تاع saveurs عنابية. Donc الطبخ تاعنا راه ولا mondial، à l'échelle mondiale، مش international mais mondial. Voilà. Donc مادام قفلنا حنا les 10000 abonnés وننشفروا على 20000 abonnés، donc راح ندير لكم un petit concours هكاك symbolique. حبيت نشكر، bon ما نجمش نشكركم، enfin ما نجمش ندير لكم كل des cadeaux. ال cadeau الوحيد اللي نمده لكم c'est نقول لكم يرحم والديكم على كل كلمة طيبة قلتوها لي. Voilà. Alors le concours هذا رايحين نطلب منكم تحت la vidéo YouTube هديه تكتبوا le pseudo Instagram تاعكم، c'est tout. تحت la vidéo، ما تكتبوا حتى حاجة واحدة اخرى. تابونيو في la chaîne وتكتبوا le pseudo انستغرام تاعكم، ومن بعد تروحوا le compte انستغرام، تاغيو 3 personnes، تاغيوهم وتابونيو bien sûr، وتابونيو في la chaîne، في le compte انستغرام، و ça sera tout. هذا واش كاين. alors le concours واش فيه؟ انا المرة اللي فاتت هديت لكم حوايج بسيطة خلاص، وجاني un commentaire ونقولها ربي يهديك، اللي قالت اللي كتبته لي، قالت لي بلي ياكي هذاك الواحد اللي مديتو comme cadeau من اكسيون. اكسيون يا اخي ماهوش بلاصة مش مليحه، que ce soit اكسيون ولا je sais pas، راهو حانوت كيما الحوانت الكل، فهمتوا؟ وشريته بالسومه اللي قادرة نشريها في بلاصة اخرى. وشن هو تاع لي انا كان عاجبني وعندي منه deux الوقت هذاك، donc كي شريت زدت لحقت واحد من الحانوت هذاك فقط. و d'ailleurs الهدية راه كيما ماكمش واحد كيهدي لي حاجة راهي ما ان شاء الله حتى كعبه حلوه، كعبه حلوه، كعبه حلوة نقبل بها، طرف خبز كيما هكا نقبل به، ولا لا، c'est un cadeau après tout. donc ما اللي علقت هديه نقولها ربي يهديك وربي ينور لك عقلك ان شاء الله، وتنحي الحوايج هذه الشر اللي في قلبك هذا ساكنك. donc alors le cadeau اللي راح نديره لكم ماهوش كيما حاجة تاع الكوزينه، حاجة تخص la beauté نتاع النساء. donc عندي هنا la Beautiful Box. alors la Beautiful Box هذه نعرف كانت نجمو تشوفوها Beautiful، ماهيش مكتوبة Beautiful، BOU BEAU و ful TIFU 2 L، non، راهي مكتوبة bio، راني ما باليش كيف لساني قاعد يتعكر. alors Beautiful، bio ça veut dire جاية من le mot bio، ها جاية من le mot bio qui est حاجة bio، حاجة طبيعية ما فيهاش مواد كيميائيه، ما فيها حتى شيء. donc هذه c'est un abonnement نعملوه لهنا ولا je sais pas لا كانت نجمو ailleurs تقدروا. المهم كل شهر هو il coûte جوي 40 اورو. كل شهر يبعثوا لنا une box كيما هكا، وكل مرة مزينة من زين. alors واش فيها من داخل؟ فيها des produits اللي يخصوا la beauté نتاعنا حنا، يخصوا la beauté تاعنا، مخدومين بمواد طبيعيه، avec des produits naturels. c'est pour ça اسمها bio. هي كي تسمعوا bio تقولوا beautiful، beautiful c'est-à-dire حاجة مليحه. bon donc c'est-à-dire ça parle de beauté. alors la Beautiful Box هذه اللي حبيت نهديها لكم، واش فيها؟ درك نعت لكم. وهما des produits كي تشريوهم وحدهم ça coûte très très cher، ممكن un produit بسومة كلش واش كاين هنا. donc mais grâce à l'abonnement اللي عاملينه حنا راح يجينا نقص في السومه. alors هي فيها حوايج تاعهم اللي بعتوهم لي لهنا، وانا زدت عليهم حوايج واحد اخرين من عندي انا. alors واش فيها تاع المرة هذه؟ شوفوا معايا، هذا تقدروا تقولوا ماهوش masque، mais on va dire هذا تاع العينين كي يعودوا cernés، كي يعودوا gonflés، كي يعودوا ساعات نعودوا تعبانين et tout. alors هذه تتحط في ال frigidaire tout le temps في الفريجيدير، فيها الاستيك من اللورا، ما باليش كان باين لكم، وفيها هادو زوز عينين، وفيهم من داخل un gel، فيهم un produit. alors كي تشوفوا رواحكم c'est pas ça، تجبدوها من ال frigidaire، il faut pas تتنحى منه، وتلبسوها وتخلوها في وجهكم مده معينه، في عينيكم. رايحة déjà مصور فيها le concombre، الخيار، مصور فيها الخيار. حنا نعرفوا باللي الخيار ساعات يحطوه في العينين ينحي ال gonflement هذاك، ينحي les cernes، ينحي ما هذا عنده le même effet que الخيار هذاك، juste que لازم يتحط في الفريجيدير. هذا c'est le premier produit. alors le deuxième produit اللي عندي، bon سامحوني ما لبستش حتى les lunettes نتاعي. alors هذا c'est un highlighter liquide. highlighter c'est de la marque، هذه c'est de la marque، تشريوها غالي ياسر. هذا highlighter، تعرفوا ال highlighter يحطوه هنا، يحطوه هنا، يحطوه، ça dépend. هذه pour les gens اللي يحبوا يخرجوا هاك. alors تاني حاجه، ثالث حاجة plutôt، كاينه la crème solaire. هذه c'est une crème solaire. Bon كيما القايله ياسر ces derniers temps على ال réchauffement climatique. Donc هديه باش تبروتيجيو la peau تاعكم. عندكم هديه وعندكم هديه، كاين زوز. Alors ديروا اللي تحبوا نتوما. هذه elle est transparente ما تبانش، وهذه c'est une crème normale كيما الاخرين. Voilà، هادوم c'est des deux crèmes solaires، c'est-à-dire يحميوكم من القايله. هذا c'est un gommage تاع le corps كامل. هذا c'est un gommage تحبوا تاع وجوهكم برك، يديكم، واش حبيتو نتوما. Un gommage كي تروحوا الحمام ولا تدوشوا في الدار ولا ديروا، ولا تقدروا ديروا به وجهكم و surtout الرقبة من ورا ومن قدام، parce que ساعات القايله و même الكاسه ما تنحيش الحوايج هذيك، ولا ليديكم كيف كيف، ولا le corps كامل كيما حبيتو نتوما. Alors هنا عندي un highlighter واحد اخر. Bon، مانيش حابة نحله لكم، خليه على روحو. Alors هذا تاني c'est un highlighter. هذا c'est un brillant تاع c'est des paillettes تاع les fards à paupières، تاع la paupière. بعد ما نحطو حنا المكياج تاعنا، كملنا le fard à paupières وكلش، نديروه، ça donne une brillance les paupières تاعنا. هادي يعيطوا لها la boule de، راح لي اسمها. Alors كي نتفكروا نقوله لكم، la boule de bain. هادي عيطوا لها la boule de bain. واش الخصوصية تاعها؟ Alors هي parfumée. كي تعودوا في baignoire ولا عمروا la baignoire تاعكم، faites-vous plaisir de temps en temps، خلي الي نتمتع ونمتع روحي aussi. Alors تحطوها في الماء، رايحة تسيب ريحه مليحة في هذاك الماء وتريلاكسيك كلش، وتعطيك ريحه على الكيف في le corps تاعك، une douceur وكلش. هادي تحطوها وتحبوا تخليوها كيما هكا تزينوا بها فوق la coiffeuse تاعكم، خليو مش مشكل. هذا c'est un baume à lèvres، un baume à lèvres، c'est-à-dire النساء اللي ما يديروش المكياج ولا ما يماكيجوش كل يوم ولا، وساعات في الحال بارد حبش يطير. Alors في الحال بارد شواربنا يشيحوا، donc هذا voilà ها هو هذا تاني تاع les lèvres تاع الشوارب باش ما يشيحوش، وساعات يحكمنا الحمان هذاك et tout. Donc ديروه، le produit هذا il est parfait للحوايج هادوما. Voilà، c'est pour ça ما نحبش نحل انا، خاطر ديما ما نرجعش قد قد. عنده la forme تاع فم et tout. هذا c'est un rouge à lèvres، un rouge à lèvres، bon pinceau، c'est un gloss plutôt، c'est un gloss. انا خيرت لكم la couleur bronze هذه خاطر كي جربتها elle est top. D'ailleurs شريت واحد ليا انا، هادي elle est top. Bon، هادوما اللي نعت لكم فيهم ما جاونيش مع la boîte هادية، هادوما راهم من عندي انا زدتهم لكم، وممكن نزيد نحط لكم حوايج اخرين نهار اللي نبعثه لكم. Voilà، هذا il est top، il est brillant. تقدروا ديروه par exemple تعملوا un rouge à lèvres normal وهو ديروه من فوق، يعطي une très très belle couleur ويعطيها une brillance les lèvres. هذا c'est تاع العراس كيف كيف. Alors عندي الشمعة هادي c'est une fleur sous forme de marguerite، وهي شمعة، هي شمعة كيف كيف حطيتها لكم هنا، هذه من عندي. Alors وممكن نلقى لكم عندي un masque تاع اليدين aussi، درك نحطه لكم، نسيت ما جبدتوش، mais درك نزيد نحطه لكم لهنا. هذه انا درك نقول لكم اللي رايحين يعلقوا، شريتها من Primark، شريت لبنتي، شريت، وساعات تشوفوني كي نحطها، ساعات كي نعود نطيب نحط وحده، نحط فيها العظمة. هذه عندها الشكل تاع ميكي ماوس، ميكي ماوس، وعندها aussi الطابع. تحبوا ديروا gâteau sablé لولادكم ولا، وتطبعوا لهم فيه le Mickey، هذا الطابع فيه ميكي ماوس et tout. هذا لولادكم يديوه لهم جا يديوه، ça dépend. Voilà، مانيش راح نحلوه لكم هذا، de toute façon يحطوا فيه العظمة ومن بعد القفال تاعها من فوق شابو. Bon، بكري ماما حنا ربي يرحمها كانت دير لنا les œufs à la coque، c'est-à-dire عظمه تخلي غير الابيض تاعها يطيب بركة والباقي الاصفر يقعد ني، وتحطوا لنا في حاجة وناكلوه بالمغرف ولا نحسيو بطرف خبز وناكلو هذاك المح الابيض et tout الاصفر et tout. و c'est très bénéfique لينا حنا. D'ailleurs les sportifs ياكلوا العظام نيه. Voilà، هذا واش راح نهدي لكم انا، وممكن تكون حاجة اخرى في la box هذه. Voilà، alors le principe تاع le jeu قلت لكم عليه، ووقتاش نديرو le tirage au sort؟ كي نقفلوا les 20000 abonnés، وان شاء الله نقفلوهم النهارين هذوما، parce que vraiment la chaîne راهي طلعت طلعه ما شاء الله عليها. Donc كي نقفلوا les 20000 abonnés راح ندير معاكم un live ونديروا un tirage au sort قدامكم، وتعرفوني راني ما نحايل ما نغش ما حتى شيء، اللي تربح ويكون من نصيبها بصحتها بصحتها. و voilà، هذا واش حبيت نقول لكم. كي نقفلوا les 20000 abonnés ان شاء الله رايح نعملوا le tirage au sort هذا. D'ici là نقول لكم ديروا واش قلت لكم. Alors تدخلوا في la vidéo هذه بالذات، هذه مش واحدة اخرى، هذه في la chaîne YouTube، وتكتبوا لي juste le train كان قاعد يعدي، تكتبوا juste الانستغرام نتاعكم، c'est tout. ومن بعد تدخلوا في le compte انستغرام تاع Saveurs عنابيه وتاغيو les 3 personnes وتحطوا لي un commentaire ولا كيما حبيتوا في ال compte انستغرام، ولا تعاودوا تكتبوا تاعكم ولا c'est tout. Voilà، هادو هم الشروط نتاعي. Voilà، من وجاي ان شاء الله راح نرجع نحط لكم les vidéos. كاينه وحده طلبت لي التالشت، تالشت رايحة نديره لكم نهارين هادوما. اني ما درتوش، bon عاولت نديرو وما درتوش، mais ان شاء الله نديره لكم النهارين هادوما، نديرو على طريقتي انا، à ma façon. وكاينه لي aussi طلبت لي الدولمه العنابيه، درك نديرها لكم ان شاء الله عنابيه، malgré اني je pense درتها déjà، mais نعاودها لكم على طريقه تاع العراس، نديرها كيما نديروها في العراس. Voilà، هذا واش حبيت نقول لكم. ان شاء الله يكون من نصيبكم هذا، واللي من نصيبها ان شاء الله يكون عجبها le cadeau تاعي هذا. ونقول لكم d'ici là اتهلاو في رواحكم ويعطيكم الصحه، وراكم تفرحوا فيا ما تصوروش قداه ب les commentaires نتاعكم، وراكم vraiment vraiment قاعدين تونسوا فيا. وكاينه un message ليليا عريوي، نقولها اني متحيره عليك يا بنتي، وش بيكي ما تبانيش؟ عندها ياسر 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 من الفات ديما تحط لي les commentaires، بصح ces derniers temps مانيش نشوف فيها خلا. نقولها ان شاء الله لاباس، ان شاء الله ما يكون غير الخير. اني vraiment تحيرت عليك، ونقول لكم كل تيتي تاج وكل هنا مرداسي اللي حاله la page فيسبوك هذيك تاع اللي تهضر على les Bônois، les coutumes تاعنا تاع عنابه وعاداتنا ولبستنا وهذيك كل، نقولها merci beaucoup على ال commentaire اللي درتيه لي في la page نتاع فيسبوك، واللي سقساو عليا كل، واللي بعثوا لي les messages que ce soit privé ولا، واللي يسكنوا هنا وحابين يجيوني للدار مرحبا بكم. كاينه واحدة في en Belgique قالت لي حابة نزورك، حابة نقولها مرحبا بك، juste يحلوا les frontières خاطر زادوا قفلوهم، mais يحلوا راكي فوق راسي وعينيا، والكتف هذا كي يغلب يهزك هذا، que ce soit انت ولا واحدة اخرى اللي حابة تجيني وحابة تزورني. انا تاني حابة نتعرف عليكم، راكم ناس vraiment زهيتوني لهنا، نحيتوا عليا الغمة هذيك، نحيتوا عليا الكآبة اللي كانت حكمتني وانا هنا، parce que ما قدرتش نوالف، وكما يقولوا جابني اللي جابني. Sinon les papiers تاعي عندي من بكري و j'ai jamais pensé نجي نسكن في فرنسا خلاص. وربي يكون في عوننا وربي يقدرنا ان شاء الله باش نكونوا à la hauteur منا وجاي. ونقول لكم تهلاو في رواحكم، ردوا بالكم على رواحكم، ونخليكم على خير. وسامحوني لكن ما نضحكش ياسر، كان ما نضحكش ياسر سامحوني، طبيعتي كيما هكا. Voilà، وابقوا على خير، ونتلاقى معكم ان شاء الله في ساعة الخير.